تهور نحى عليا المهراس. حبش خير من الله. برا سكت اولادك ونقص من التلفزة وما تنساش الراجل اللي يخدم بالليل. اما راجل. ايش بيك يا نجوى تسعمة مليون سليم وما تقوليش شكون سليم. باهي باهي نانا هاتو نقول لهم يسكتوا. يا جوهر يجي نقصوا من حسكم ونقصوا في التلفزة راهو باش ما تحيروش على الخواتيم. يا ناس نقصوا من الفوضى نقصوا من الحس. هيا انتم ملعون. هنيت توا. سامحني نانا لو كان عنده نوم راهو ما فيقش. وانا اش نعمل انا كي صوتي ولعج؟ راكب في الترويت في قريجمي. عدى على سيدي بريك. عليه علاش عملت؟ كان نرتاحش توا انا كيفاش باش نواجه خدمة الليل؟ كيفاش باش نسوق السوقان لازم العينين محلولة كي الصحافي؟ علاه كون ما نحط راسي على المخدة انا باش نتخدد انت يظهر لك باش تحرك وتجري وتجري وتقربع وتشخشخ وتدقدق عليه. علاه يا مش اختي علاه؟ سامحني انا اللي غالطه، هاتو منه هكا الربع ايديا ما نعمل شيء، حتى سيادتك ترقد وتشبع بالنوم وتضربك الفيقه، باهي هكا. شنو هذا؟ اسكت. لا لا تسكت، خليها يا خالتي، خليها هي وولادها متفاهمين، متقارين عليا انا باش ما ناخذش غمضه. وليدي زاد مقلقينك، فما حتى مشكل نحط لهم سكوتش على فيلمهم. انا رمضان السنة باش يتعدى لي كيما رمضان عمناوي. دويو يلزمني نخمم في راحتي، هاي بخاطركم. يا سليم سليم يا سليم ديجي ديجي يكون اقل منك. انا اقل انا كي ينقصني النوم ينقصني العقل. يهديك وسع بالك. نوسع بالي في كل شيء الا في النوم لا، انا مستقبلي واقف على رقادي في النهار. هيا مسلم اما تعال نرجع باش نقلب. نعم يا سناء خاش فما. لا حشية هاخذها، لا ترتاح ولا تخليو شكون يرتاح في الدار. اسمعني نقول لك انا توا مانيش فاضيت لك راني، برجع قيد. نرجع قيد نتبدل. خذ هذه يا أيها الجبان، سوف ألقنك درسا في المبارزة. يا سوف ألقنك أيها الشرير وأقتلك. هي محلاها فيك عقص. تنحي الأساس بركة من ناجية تنحي أساس سميتة نجيبة يسوق العرق. يا اسمك يا مرت منير. اش تحب سوسن؟ باقي في الركاكة نتاعك ها؟ تاخذ كل يوم نذكر فيك باسمي يا اخي، خرت قبل وقتك ولا ما عادش تثبت. هذيك علاش نديت لي؟ ليه؟ نديت لك باش نقول لك نشم في ريحة الشعر، انت شنو اللي تشد في قلنا؟ العشية تحرق ولا برهم. لها فيك يا قطوس. أمي أمي. عسلامة عايدة. عسلامة والله. الله يعينك. فين راقد أمي؟ ما نعرفش بنيتي خرج. خرج؟ وانا وين نعرف؟ ما قالكش وين ماشية؟ قال ماشي لدارو. علاش هذا؟ انا وين نعرف يا عايدة؟ قالهم لي مش مرتاح، مرتاح كان في دارو، ما كنتش تبدلت عليه البلاصة. هي نعرف شخنيقو كي تركز تبان على خشمه يقوم مفجوع، هذاك ما يلقى راحته كيفك الخلي والقفاع اللي نسكنوا فيه. برا جيب بنيتي خير. وانا في بالي كملت الخدمة باش نرتاح وهو مش باش يجيب روعة من المكتب. هاي باش تراسي في راسي انا ونزيد باش نمشي نجيب سيدي. عايدة يا عايدة. نعم خالتي. استنى استنى وطي صوتك. اقعد اقعد. راجل شبيه ما خرجش على خاطر بدلت عليه البلاصة. لا مش كما قالت امك، اخرج في خيله وخيله سيادو وشوف راهو يطير ويطير. مش نقول لك بنيتي علاش صار له؟ قولش عملولو طيروا له نعيمه وتروا له اعصابه. شوف راهو خلاوه يغزل يا ما نزلوا على فلسه يتقلاطع. خرجت تقضف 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 شعر راسه واقف تقول ضربوا التريسيتي. انت يا تربي. نحمد ربي بنيتي كي روحت وما لقيتوش طايح ما فعل وبلا. خالتي يزيني من ال suspense، قولي ايش صار له؟ يا بنتي قول اش عملوا له. اش عملوا له مرة أخرى؟ وتروا له أعصابه، هي طيروا له نعيمه. خالتي باش تعاودلي نفس الجملة؟ أنا قلتها هذه. اي هيت اللي بعده. يا لالا راجلك خرج غضبان وحلف باليمينات اللي ما عادش باش يحط ساق ولا لا. غضبان من شكون؟ يا وخيتي من شكون؟ من نجوى وولادها. راهم هدوا لهدو، راهم هدوا لهدو، وراهم مش ونحكي لك شي حسن. لا وزيد امهم عملت المستحيل باش فرحت لهم. اسمع توا هي مسلسة تحرق بطميقة ولا ظهر لها اليوم باش تترشق بيه هكا. مرت خوك ما تحبش هناك. شو خالتي هاني سمعتك توا، خليني نمشي نجيب. استنى شوف اللي قلناه ماك لهنا. عيشها عيدودة الباهية، قوي ساعدك بري عليك على ماني عادي. عسلامة. رمضانك مبروك. لا مش كل يوم مش تبارك لي برمضان، توا ابدا حضر عيدك مبروك. هاي خليني مش نتعدى. استنى عاد استنى، خارجة؟ خارجة. اذني معاك تتا عايدة، اذني معاك. إيه انا توا ماشية لبعيد. صوت تتا بعيد قدالك. صحيت يعيشني نوصل يكبر ولا يعرف يتكلم. هاي bye bye. اجي انا شو ريت ما تسمعش كلام خوها الصغير، ريتها كيفاش حقرتني وسكتت. ليه؟ انا وراك والزمن طويل يا عايدة بنت شعبان. كخ كخ. وفيت التمثيل ولا مازلت؟ انتهى المشهد الاول. به ملا حي جمهورك واخلط عليه. اي سيدي. على برا كنت عليها الفاتورات. اي انتم يزيدش ودي كاينك شاوش حضره متخمر لي في اسطنبالي. اي بابا قلنا تو بعد العرس يعمل عقل يا اخي باقي شيء. وقتها باش تكبر يا راجل؟ نكبر؟ ما نحبش نكبر، ما نحبش نولي كيما راجل شايب ما يعجبوش العجب واسمه يا العيد يا رجب. رجب؟ انا اسمي رجب؟ ايش نقول لك؟ انا عم سي العيد. شو اسمي انا؟ اسمك باهي سي رمضان، نوعدك ما عادش تعاود. ماكش باش تجي من التروميز وتقول لي شو اسمي؟ اسمك جمادى الاول، جمادى الثاني، ربيع الاول، ربيع الثاني، اي دور قاعدة دور حاجة. هذا انا فكرت صب انا لقيته. ايوه سيب لي ودي تقول لك عليه. شع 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 ça me dit quelque chose. شع شع بولات بالفار ما يقول يا باب يا انا شع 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 بولات اكون في البرستان. تضحك البرستان. جاتك على المضرقه. زيد نوقص حتى الغدوه مانيش حل البيت. اقعد نوقص زيد عاود خلي تبقى على الفلسه حتى لين تعيا. تفضل. ما عرفتنيش؟ أنا سندة. هي تفضل. بنت جارتكم. جارتنا؟ صالون هندة. تفضل يا سندة بنت هندة. بعثتني ماما. هي ما قلتليش في حاجتك. قالت لي برا شوف خالتك جميلة ولا أريج ولا عايدة، كاني موجودة بالطبيعة. تفضل. ولا أنتِ تاع نجوى. زيد انا تعرفوا اسمي يا سندة بنت هندة؟ شنو نعرفوك تتا. اي ما قلتليش اش حاجتك. ما نعرفش اش باش نقول لك. انا باش نقعد واقفة حتى اللي انت تعرفه. مش ما نعرفش. حاشمه. طير عايش بنتي الحشمة وقول لي اش حاجتك. تعرفها؟ ليه ما نعرفش؟ من الصباح وانا نوقف باش نقول لك اش حاجتي، من بعد تغلب عليا الحشمة يا اخي نقول حد. صار انت اللي شططتها بتنقيز من الصباح، ترن ترن حت حت. هيا باش تقول لي شحاجتك يا سنده بنت هندا. قالت لك امي نلقاش عندك استنى قالت لك امي مش قبيلة كانت ماما هندا. كيف تاتا ماما ولا امي؟ ماما متاع مقدمات وامي متاع طلبه. وعندك الحق ما يجيش هكاكا. قالت لك ماما اعطيني سلفني، قالت لك امي اصح واحلى. قالت لك امي اعطيني شوية قهوة، سفه سكر، كعيبه طماطم، بطاطا، شوية معدنوس، بصله. وهذاك علاش انا حاشمه. ونقصت قداش من مرة وقيمت الراجل من عز نومه وغضب، وانا مشيتني وجبتني حتى حيرت لي عرق الاسي. ما عناش اللي جاية تتسلفوا الكل، ما عناش. المرة الجاية تحط صبعك على الناقوس، نقضقضوا، نهروشوا، نوكنكو. واه شبيها تا؟ مع شكون كنت تحكي؟ سنده. شكون سنده؟ بنت هندا. هذه هندا ما نعرفهاش. هي يعرفوها ميلي الدار، احنا ضيف مازال ما حصلنيش الشرف. وانت كي تحب تتعرف عليها حط كرسي قدام باب وقعد عس على كل حركة. لا هذوما اللي نعرفهم شكونهم. عاودتها يا سنده بنت هندا. هكا يلزمها بواب هكا. مرة أخرى أنا نزلت بيها توا. تمنى نجوى فجعتني. أوه سامحني هاي أختي. لاباس ما وش بيك يا أخي؟ لا لاباس ماما، هذيك 100% حتقلقها بالتنقيص، يا أخي خرج باش تخاف من القلقة. ما نصورش كان خمم باش تضرب التاع، مش هكا؟ أي ما كنتش باش نضربه، أما كنت باش نفجعه برك. يا أخي فجعت ماما. نجوى حاجتي بيك. فاش؟ تبعني تنقول لك. اما شو ما نحبش زنايخه، تعرف احنا فين واش باش نعملوا. زنايخه تو نبعث لها جوهر وجهيني لهيوها، اما اش باش نعملوا؟ باش نقلبوها سفيها على عليها ورايا. نقلبوها ما نقلبوهاش الويه وخايتي، نقلبوها نقلبوها. علاش جايبتني لهوني؟ هذيا باش تولي بيت سليم. وهو يا اخي سليم باش يرزعلك بهالجنيرو، واحنا باش خليه يقعد جنيرو تو مشوار وتولي بيت عزيزه وغاليه. ايش باش ينظفها ويخملها ويمسح الغبرة. تيما جديدة جديدة ونتعاونوا عليها. باهي خلي غدوه الصباح اتنقوم لها بكري. اما غدوه توا. واه يا اخي انا فاضية شغل حتى الخمس على المص ما عندي ما نعمل، والعشيه شكون باش يطيبوا؟ تنقول لهم يتيق في الكوجينه. يا وحيده قول لي جاية عامله برنامج الكل في مخك. امان عايش اختي عايش اختي، خلينا نلقاو له حل باش ما عادش يمرجني. تمان عاوني ما نجمش وحدي انا. تمان بربي بربي برز جوهر برز جهاد بربي بربي. هاني ماشية باش نجيب الغولة والسطل وننظف السويت تاع سي سليم. وانت عاد شمر على ذرعانك وابدا فرغ البيت. انا بي ارتاح ولا يخلي شكون يرتاح. وانت ما ظهرت لك الفرشة كان هنا. البرنامج العلمي هذا ما هو موجود كيف في التلفزيون، ولذا يلزمني نكمل نتفرج فيه. حتى انا زاده مع شكون نتكلم؟ مع هذه اللي سكت زمام المتكلمانيه، مش لازم منها قايله. يا ناجية، يا ناجين، يا خالتي بكثر اساميكم يا ولاد شعبين. حق عيتي. انيس، يا اريس، جميلة، يا جميلة، جميلة. سكتشي توا وخليتنا ناخذوا غمضه فيها القايله الحنانيه وانت مقبله تغوط. جميلة، جميلة، تمشي تمشي. جميلة. يا قدكش شميتي. يا وليد، يا وليد، يا ولد جنات، ايجا. ليه غلطة فيا خالتي المرأة؟ انا خالتك المرأة اللي ما تحشمش. حتى امي ما يجني. انت لسانك طويل يا ولد منير. يا بنية، ايجا عايش بنتي، ايجا قل لي امك وين مشيت؟ امي هي امي مشيت. هي وين مشيت؟ ندري وين مشيت. واه يا اخي نهار اليوم حتى حد ما هو باش يعطيني صرف من عدله. استنى، اشكون خرج هالقربج الكل من بيت القربج؟ ارمي عاد. عليها كنت ما تكسب قوي. الباب اش به مسكر، ما همش مستنسي. سكر مسكر. ايش جيب مفتاح ونحلها. ايش لهنا، ايش اسمعني، شوف مش لازم المفتاح. شفتك البرميله؟ توا انا نعاونك باش تطلع عليه. وكيف تهبط من المضوى اللي دخلت منها الكورة تجي في البيت، انت وقتها تحل الباب. باهيه؟ باهي. هيا برا. علاش امي ما ذكية ميزة تلقى الحل. مليح مليح، برا بركة مليح. حطينا حطينا حطينا. يا جيم الحس، اسكتوا، ادخل انت الساعة تو خلت اختك عليك. هيا ما كثر حسكم، اش تشوعوا كي يمكم. اما نعاوني زنوخه. باهي ادخل. عايشك زنوخه. حلو الباب. جيهان، يا جوهر، وينكم؟ هاي عاوزين. ريتوش يا خالتكم وين؟ شنو الحكاية؟ في وينكم يا جماعة؟ نعم عادة، هاني هوني. عسلامة أمي. سليم جاي معاك؟ اي يا خالتي، هاني جيت. اي مرحبا مرحبا بولدي. السلام عليكم. وعليكم السلام. عسلامة اخويا سليم. عسلامة. اسمع يا سليم، هوكا بيت الجنينة مشيت لها نجوى نظفتها وبرقشتها ودفتها لك وردتها لك العروسة. بارك الله فيك، يعيشك يا خالتي. هيا هاو المفتاح، برا مشي يرقد ويشبع بالنوم حتى شقا الفطر. يعيشك يا خالتي، ربي يفضلك. ياسر الصباح ما نحبوش يتعاود، ما نحبش بنتي تتعيب. وسليم عاش الدور به يهدي. وهنا انا شو موصلني ليه؟ انا يعجبنيش نسلم من بليل ونهار طول ما يتوجه ما عجبه حد شيء. واه نجوى اش تفهمنا احنا توا؟ به به نعم به. بارك الله فيكم، يعطيكم الصحة. بارك الله فيك نسيبتي انت ونجوى اللي نظفتوا البيت ودفيتوها. من غير مزية واه يا ولادي. اما مش ليا انا. اعمل شكون؟ برا شوفوا شكون استمسك بها. واه شكون زيادة؟ كان ندرا شكون استمسك بيها. نعم نعم لالا، تحب تخيرني انا باش تجيب نسيبك في بلاصتي؟ علاش هو خير مني؟ من وقتاش وليت بلاصتك؟ مستانسه بها انت؟ ونسيبك مستانس بها؟ انت تنجم ترقد وين يجي وهو ليه. معناها انا كاريكا جريه في القاعة. عليه ناقصين احنا بلايص ولا بناك ولا فروشات، وانت ماك تحب ترقد اللوطه. توا نحب نرقد الفوق. ايه هاكا فرشك في البيت الدخلانيه يستنى فيك. بربي ما عادش تقول بيت دخلانيه، هذيك جرد مقصورة فمها في قاعها، ما تتحلش زاده. ليه؟ والمولى جات تحت الضله نتاع دروج السطح، انا قمت ولا ناكل الكرب وانا فاش قام عليا، جاية نتضيف اختي ولا جاية نعمل في حدب وكريدخ في برغيختي؟ مالا هذه ليه؟ زيد كملت خلال نحس روحي غريبة، لا حد يكلمني، لا حد يقول بيا، لا حد يحكي معايا، حطوني هكاك هنا في تركينه. يزي عايشه اختي حممت لي قلبي راك. برا نمشي عيط لنسيبك يرقد في بلاصتي وانا هاي فليشتي حاضره تو نهزها ونرحل. يزيني من فليشتي ومن نرحل، الراجل مسيكن قلبه ولا غميت غميت. سعد النسيب اللي ابجل من اختك. لا يا اختي انت ابجل، اما شنو نعملوا له؟ انت هو يتسبب باش ما يرمضنش معانا. كي هو ما عينوش انتم تلحلحوا بيها. انا مش على خاطره، خايفة لا شعبان يتغشش كي بنته ما تتلمش معانا. محسوب وبرا تغشش الشعبان نتاعك، ما تو يتنكد نهايرين من زمان وبعد ينسى. إيه هكا عاد ما كل حد يولي يحب يرمضن وحده، يهزوا الكل ونقعد انا وشعبان وجهي وجهك. انا ثالثتكم ولا شبيني ما نونسش. تونس يا اختي تونس. هاي قوم خليه يجي يتكى شوية. قسم ربي من هالدار.